عندي اذا 1500 ناقص 1425 على 1500 بعطيني 5% slip. اذا ال slip اللي راح يصير ما بين ال rotor وال rotating magnetic flux نسبته 5%، 5% من قديش؟ من 1500 RPM. اذا لو عندي شخص هون جالس على ال rotor بيطلع، قديش راح يشوف السرعة بينه وبين ال rotating magnetic flux؟ 75 RPM. اذا هذا راح يقطع ال rotor هون بسرعة مقدارها 75 RPM. ال slip مهمة، وال slip بتتراوح ما بين 0% في الحالة هاي راح توصل 5%، 5% راح يعطيني ال rated torque. اذا لما المحرك يمشي على ال rated slip راح يعطيني torque مقداره ال rated torque. خلينا نرسم الان ال speed torque curve لهذا المحرك. هلا اذا طلعنا هون في عندي علاقة هون ما بين ال speed وال torque. ناخذ النقطة هاي اول شيء. النقطة هاي قديش عندي ال torque اللي بعطيني اياه المحرك؟ zero. zero. اذا قديش بتتوقعوا هاي ال speed لازم تكون؟ اعلى هي ال synchronous. ولذلك ال slip عند النقطة هاي راح يكون zero، لانه عند النقطة هاي ال rotating magnetic flux ايش السرعة اللي بلف فيها؟ 1500. قديش السرعة اللي بيمشي عماله فيها ال rotor؟ هاي عند هاي النقطة كمان 1500. قديش نسبة القطع اللي بتصير ما بين ال magnetic flux وال rotor؟ zero. zero. عند نقطة ال zero ما فيش قطع، وإذا ما في قطع ما فيش current، وإذا ما فيش current ما فيش عندي torque. إذا هاي النقطة هي ال synchronous speed، ولا يمكن يتكون عندي أي torque عند النقطة. إذا لازم المحرك يمشي على سرعة أقل من هاي السرعة حتى يتكون عندي torque. وإذا رسمنا هون ال rated torque، خلينا نرسمها أقل شوي. وعندي هون هذه ال torque rated. هاي راح نسميها ال N async. عند النقطة هاي هون N asynchronous speed، النقطة هاي هي ال N synchronous speed. إذا لازم يكون في عندي الفرق بينهم هو ال slip. ال slip وحدته ممكن تكون RPM، لكن عادة ايش بقسمها؟ بقسمها على 1500 عشان احولها ل percentage. ماشي، واضحة هاي نقطة ال slip.